الحمد لله منزل العطاء ومسبغ النعم، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصلي بالأنبياء في المسجد الأقصى سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أهل المكارم والشيم وعلى أصحابه مصابيح الدجى والظلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إني أتحفكم أولا بتحية طيبة مباركة قبل أن أتصفح الصفحات عن أرض فلسطين، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إن أرض فلسطين هي سكن الأنبياء. نبي الله إبراهيم هاجر إلى فلسطين، نبي الله لوط نجاه الله من العذاب بعدما ترك قومه وهاجر إلى فلسطين، نبي الله زكريا بنى محرابه في أرض فلسطين، نبي الله داود بنى محرابه وعاش في أرض فلسطين. أما عن ولده نبي الله سليمان فقد حكم العالم بأكمله في أرض فلسطين. أما عن النملة التي تحدثت مع النبي سليمان فقد كانت في وادي النمل في أرض فلسطين. نبي الله موسى طلب قومه أن يدخلوا الأرض المقدسة وهي أرض فلسطين، وسموها بالأرض المقدسة لأنها طاهرة مطهرة إلى يوم الدين. نبي الله عيسى بن مريم كانت ولادته في أرض فلسطين. السيدة مريم في أشد حالات ضعف المرأة لما هزت بجذع النخلة كانت أيضا هي أرض فلسطين. أرض المحشر والمنشر هي أرض فلسطين، فأرض فلسطين لها مكانة عظيمة. يأجوج ومأجوج ستكون نهايتهم على أرض فلسطين. المسيح الدجال ستكون نهايته على أرض فلسطين، فأرض فلسطين لها مكانة عظيمة ولها مكانة كبيرة. المسجد الأقصى الصلاة الواحدة فيها 500 صلاة، والمسجد الأقصى من المساجد التي تشد الرحال إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. يقصد من مسجدي هذا يا المسجد النبوي، والمسجد الأقصى يقع في أرض فلسطين. النبي صلى بكل الأنبياء على أرض فلسطين، ثم عرج به إلى السماوات العلى من أرض فلسطين. إذن فإنها رائد الحضارة وأم المهارة ومنطلق الجدارة، إنها أرض العز والطير. أيها المستمعون الكرام، أقول لكم كلمة واحدة: علموا أولادكم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو حديث عن العروبة. علموا أولادكم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو حديث عن العزة. علموا أولادكم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو حديث عن الأخلاق وعن العقيدة. علموا أولادكم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو حديث عن الدين وحديث عن الشرعية. علموا أولادكم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو حديث رائع، ولكن لما؟ علموهم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو للإنارة وليس للإثارة. علموهم أن الحديث عن أرض فلسطين إنما هو للتوعية وليس حديثا للتصلية. أرض الرسالات هي أرض فلسطين، فلها مكانة عظيمة منذ أن وطئتها أقدام الأنبياء والمرسلين الصالحين والمكرمين المعابدين والمسلمين القائمين الراكعين الساجدين. أيها الناس الأعز، علموا أولادكم إننا هاهنا في باكستان على طول تاريخنا وعلى عمق حضارتنا إننا ننظر قضية فلسطينية وعلى أنها أم القضايا، وننظر إلى القدس
على أنه عاصمة فلسطين الأبدية الأولية الدائمة السرمدية. علموا أولادكم إننا إذا ذكرنا أرض فلسطين فإننا نذكر مسكن الأنبياء ومنبت العلماء ومنبع الأوفياء ومجلس الأنقياء. علموهم إننا إذا ذكرنا أرض فلسطين فإننا نذكر المسجد الأقصى، وإذا ذكرنا المسجد الأقصى فإنه أول القبلة، ثاني المسجدين، ثالث الحرمين. وأقول رسالة إلى كل فلسطيني: أيها الفلسطيني معتز بتاريخه المعتز بحسبك ونسبك، إذا سألك أحد الناس وقال لك من أنت فقل له وقل شامخا وبكل فخر: ألا وإنني من بلد جاري، ألا وإنني من أرض فلسطين، ألا وإنني من مكان يسمع فيه صوت الأذان، ألا وإنني من أرض قد انتشر فيها الإيمان، ألا وإنني من قد أرضعتني لبن الحرية، ألا وإنني من أب قد علمني حب فلسطين من الأبجدية. فقل له وقل شامخا وبكل فخر: فلسطين عربية إلى يوم الدين، فلسطين عربية. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.